my God. Okay انا الثانية. Oh my. Oh my God. كلهم باكبر اندومي حاصده للارواح بالعالم. السلام عليكم. انا رن. انا جودي. انا سيلين. صافي. يعني ايش قد صرنا بهالقناه وما عاد تتعلموا؟ انا اكبر، انا اصغر. من انا بعد من قناة داداتيز. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. اول شيء نعتذر على القطعة اللي قطعناها، بس انا كنت كتير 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 مرضانة وما كنت عم بقدر صور ولا اعمل editing، بس هلا رجعنا. الحمد لله رجعنا ورن صارت احسن. بس اليوم شو حنعمل؟ اليوم حنخلط كتير اندوميات. اندوميات، شو بيسموها سيلين؟ كثير ريمن noodles. ريمن نودلز. اسمه ريمن؟ ريمن. يعني هذا النوع ال spicy اسمه ريمن؟ ما اعرف هن كوريين هدول او شيء هيك شيء. المهم كتير رح نخلط من هدول النودلز كلهم spicy. شوفوا المنظر اللي وراي. بين؟ Wow، كلهم كل انواع ال spicy. مكرونه حرقها ريمن. صراحة هذا شايفته من قبل، يعني شايفته بصورة هيك مألوف، شكله مألوف. انا بحس كلهم بيشبهوا بعض. في جواته هدول الخضار، في جواته هذا الشيء حارق شكله. هذا الثاني اسمه hot chicken flavor ماله. هلا حكوا لي هيك احكي، ما بعرف شو احكي هلا. Wow. اوه. ليكو هذا شكله صلصة حمرا غامقة. Oh my God. ما بعرف لو مبين عليكم. نحن جربنا واحد من قبل بس ما اتذكر شو كان بالضبط. هذا الشيء شكله حاصد ارواح. مشكلة حنخلط كل الصوصات مع بعض، فالطعمة حتكون Already عم بتحدحد. شو معك انت؟ معي ساميانغ. ساميانغ ريمن spicy flavor. هدول بيكون شكلهم دائرة، نحن جربنا واحد شكله دائرة بتذكر. بسم الله. Okay جواته هي powder ما صوص، وهي خضار. هون في عنا UFO fried ramen Japanese sauce flavor، فيها spicy mayo، ما بعرف. Oh my God، spicy mayonnaise. Spicy. فيها زيت نفس الاندومي. هي powder. شو هذا الشيء؟ شكله فليفلة. Spicy فليفلة، فليفلة مجففة. The original spicy stir fried fries. Fried fries. Fried fries. ايه. Yay! لا تعطوني، بدها تفتحه بتساوي نفس الشيء. استنى استنى خليني اطلع الاشياء. بس. طعمتها نفس الاندومي؟ Yeah. اوه. في oil و soup base. بس هدول هن. هذا شكله بخوف بصراحة اللون. Pancit canton. Lucky me. Wow. يا الله. ماما لا تشوفي هذا الفيديو. والله الارض صارت كلها اندومي. Oh my God. بظن شو انه هذا؟ بظن انه Oh my God. بس اعطوني. شكله مانجو. اخر اندومي هلا، اي وحدة؟ اخر اندومي. هاي؟ هاي. اسمه volcano. Oh my God. Volcano معكرونة الدجاج. Volcano chicken noodle. Chicken noodle. شكله حلو. Wow. شوفوا كيف شكله كثير مرتب. عريض يا اخي، الاندومي تبعيته عريضة. اوه. كثير كبير. بسم الله، هذا اكثر شيء بخوف. تخيلوا انه هذا كله رح نضيفه جوا الطنجرة. وفوقه ألف واحد نفسه. كله. يلا نبدأ. كله. كله رح نحطه. يلا. Spicy mayo، volcano flake، sauce powder spicy. هذا الصوص اللي بخوف. انا بدي اقرا. زيت spicy، powder ميسن. هذا الشيء مكتوب بالصيني اللي ما بعرف شو هو، بس لونه احمر فمبين. هذا يلي قصده. فليفله مجففة. استنى شوي. مكتوب بالصيني. Vegetable soy و sauce spicy، مكتوب بالصيني lucky me spicy. Oh my God. كلهم باكبر اندومي حاصده للارواح بالعالم. اول نودلز رح نضيفها هي اسمها UFO. Oh my God. UF. ثاني وحدة هي اللي لونها بنفسجي. ثالث وحدة اسمها هوا، كلهم عرب اللي عملوها. هي نكهة التوابل. سام يانج. بحب شكلهم دائرة. Lucky me. Volcano chicken noodle. يا اخ ما عرفت ساعة. في عنا لسه كتير بس جواتها نفس الصوصات، فرح نكتفي بهدول حاليا. وهلا عم تحط المي المغلية. شوفوا الوان الاندومي. ايه غريبة. وهذا الشيء كيف نزل. يا okay this هذا مستحيل يطلع. خلص خلصنا الاندومي، صبيناها وشكلها عم بتحدحد. كيف عم تتحدحد؟ حدا يمسكها. ليش الريحة؟ انا ما شميت. انا لساتني ريحتها حدة. لا فيها ريحة حدة لما تشمي منيح. طيب مين اول واحد حيدوق؟ okay سيرين اول وحدة حتدوق. صافي خلاص. لك ايه حدا يعطى. انت حكيتي. Wow. سيرين كلي باليمين، كلي باليمين. Oh my God. Okay انا. Oh my God, oh my God. Okay خلينا نجيب حدا. كثير؟ كثير؟ Can I? It's my turn. صافي. ايش؟ شو؟ ها شفايفك صاروا حمر. اعطوني فلفله. Okay يلا خذ فلفله كلها كلياتها لانه وحده. لا اوه خلوه يعمل حاله انه اكل بعدين يعمل ايوه ما تحطه. صرت خايفة اجربها اكثر حاليا. Good. بحسه بيمثل. ايه بيمثل، عن جد بيمثل انه بياكل اخطبوط وبياكل اي شيء. طيب مثل ايه الشيء. عن جد طيبة. طيب okay حاج حاج حاج، اعطيني اعطيني صافي حاج. Oh my God. اساسا هي مو كثير حده من الاول. حضرتك طلعت على الشوكة. ها شو حاطة؟ والله حده. حده، وهون بتحسي بتحسي الحدودية. Oh my God, oh my God. حدو حدو حدو. بس الاندومي طيبة، بس حده حده حده. اخر شيء اخر شيء بتحسي كثير حد. دوق دوقي دوقي. طيبة شو عم تفكري انت؟ ثواني حقلل اللقمة. شو حاطي؟ صافي خرب بيت شحاطك. شفطي شفطي حبيبتي. مي مي مي. شو رأيك؟ كثير حلوة. حده. لا استني اشعري فيها قبل ما تشربي مي. لا ما بدي اشعر فيها، اعطيني رنش عملت فيها please. هي ما حده صافي؟ رنش. Oh my God. كمل. شو رأيك؟ رنش شو عم تستني؟ روحي جيبي مي. ما في تاني. روحي جيبي مي. لا ما فيني. Oh my God. احبك. صافي قرر يطلع برا الفيديو لانه كثير قال الاندومي spicy. لا لا تكذب، لانك محدحد وقاعد عم تشرب مي. ولعتوني. He's being cringy so ما بنتحمل يعني. والله كثير عم يتسخف، عم يضربنا من ورا وهيك، فرح ننهي الفيديو بدونه. ولهون بنكون وصلنا لاخر هذا الفيديو اللي خلطنا فيه كل انواع الاندومي ال spicy. Subscribe, like, turn on notification مشان ما تنسوا اي جديد. ولا تنسوا تعملوا لنا follow على الانستغرام تبعنا، هذا انستغرام وهذا انستغرام سيلين وانستغرام رند هون. وشو كمان؟ بنحبهم كثير، بنحبهم كثير يا احلى ناس. وسلام.